تعال اقول لك على الفرق بين كاميرات الميرورلس والدي اس ال ار. زي الفل، ازيك يا مليونير منك ليه؟ عاملين ايه؟ كويسين؟ في فيديو النهارده هنعرف الفرق بين كاميرات الميرورلس والدي اس ال ار وليه طلعت اساسا كاميرات الميرورلس. اولا كاميرات الميرورلس دي طلعت كتطور طبيعي من الشركات الكاميرات الدي اس ال ار علشان يوصلوا للوزن اخف وحجم اقل للكاميرات. الاول هنعرف دي كانت شغاله ازاي ودي شغاله ازاي والفرق اللي حصل بينهم والتطور ده جه ازاي. هنمسك الاول الدي اس ال ار. لما بتبص في الفيو فايندر اللي هي العدسه الصغيره اللي بتحط عينك فيها عشان تشوف الكادر بتاعك، ازاي انت الصوره بتظهر عندك في الفيو فايندر وهي العدسه تحت بعيد عن الفيو فايندر. تعالوا نعرف ازاي هي بتظهر في الفيو فايندر عندك في كاميرات الدي اس ال ار. الاول ادي الكاميرا وادي العدسه بتاعتها. الاضاءه بتخش من العدسه، بتلاقي هنا مرايه تعكس الصوره اللي داخله من العدسه لفوق، بتلاقي مرايه تاني تروح عكسها على الفيو فايندر. فيعني الاضاءه بتدخل تتعكس هنا تطلع فوق تتعكس تاني تظهر هنا في الفيو فايندر. ده اللي كان بيحصل في الكاميرات الدي اس ال ار عشان تشوف الصوره في الفيو فايندر بتاعك. فبالتالي المرايات اللي بتعكس الاضاءه دي عشان تبان في الفيو فايندر بتزود من حجم ومن وزن الكاميرا بتاعك، فبالتالي بيبقى حجمها كبير ووزنها اتقل. وازاي كانت بتصور؟ لما انت مثلا ظبطت الكادر بتاعك انت وبص في الفيو فايندر ودوست على زرار الشتر عشان تاخد الصوره بتاعتك او الكادر بتاعك عشان تصوره، المرايه اللي تحت اللي قدام السنسور دي، المرايه اللي تحت تبقى محطوطه قدام السنسور الاول عشان تدخل الاضاءه تتعكس عليها. فاول ما تدوس على زرار الشتر المرايه دي بتترفع لفوق عشان الاضاءه تدخل على السنسور فيسجل الصوره بتاعتك زي ما عرفنا. وحتى دي تلاحظها في ايه؟ لو انت ماسك كاميرا دي اس ال ار بتصور بيها ودوست على زرار الشتر بعد ما ظبطت الكادر بتاعك، هتلاقي الفيو فايندر بتاعك بقى اسود ومش شايف فيه حاجه. هتلاقي نفسك سمعت الصوت بتاع شيلت المرايه دي من قدام السنسور تترفع كده تتشال، هتسمع صوتها زائد صوت الشتر اللي هو بياخد اللقطه بتاعتك. فكده شرحنا دي اس ال ار ازاي كانت بتشوف او ازاي كنت بتشوف في الفيو فايندر وايه اللي كان موجود فيها وازاي بتصور الصوره. تعالوا نشوف بقى كاميرات الميرورلس ازاي بنشوف من الفيو فايندر بتاعنا وازاي بتصور الصوره برضه. كاميرات الميرورلس دي بيبقى حجمها اصغر واخف من كاميرات الدي اس ال ار بكتير، وده بسبب ان المرايات اللي بتعكس الاضاءه اللي داخله من العدسه، المرايه اللي هنا قدام السنسور بتعكس كانت الفوق والثانيه بتعكس للفيو فايندر. المرايتين دول اتشالوا مفيش، فبقي ديجيتال فيو فايندر، يعني حته شاشه صغيره محطوطه فوق انت بتشوف منها واخده من الصوره اللي داخله او واخده من السنسور اللي شايفه قدامه فانت بتشوفه فوق برضه. فبالتالي لما اتشالت المرايات دي طبعا وزن الكاميرا خف وحجمها بقى اقل. فدي الميرورلس. ايه الفرق بينهم هما الاثنين؟ طيب حد هيسال امال ازاي الفيو فايندر بيشتغل او ازاي بنشوف الصوره في الكاميرات الميرورلس لو ما فيش مرايات بتعكس لنا الصوره؟ استبدلوا المرايات دي وشالوها وحطوا شاشه صغيره في الفيو فايندر. يعني انت دلوقتي باصص على شاشه مش باصص الكاميرا ايه اللي شايفه. فهي ايه اللي بيحصل؟ الصوره بتدخل من العدسه على السنسور والسنسور بيدي الشاشه الصغيره اللي في الفيو فايندر دي عشان تشوف. يعني زي الكاميرات السينمائيه اللي متوجهه لتصوير الفيديو اكتر ما بيبقاش فيها فيو فايندر، مثلا زي الكاميرا اللي انا بصور بيها الزي في اي 10 ما فيهاش فيو فايندر، فهو اللي شايفه السنسور بيظهر في الشاشه بتاعتها على طول. لكن الاول طبعا كان الدي اس ال ار متفوق على الميرورلس، والسبب لان كان الميرورلس يعني الفيو فايندر بتاعها كان بيحصل فيه لاج بعض الاحيان، لانه اي تكنولوجيا بتبقى جديده بيبقى فيها عيوب ومع الوقت بتتطور وبتبقى كويس. فايه اللاج اللي كان بيحصل؟ يعني مثلا انا ظبطت الكادر بتاعي ودوست على زرار الشتر صورت، ممكن الصوره اللي تظهر لك بعد ما انت صورت او دوست على زرار الكادر خدت الكادر بتاعك تلاقي الكادر بتاعك متغير شويه او مش هو يعني ممكن تلاقي فيه حركه بسيطه، مثلا لو انت بتصور شخص تلاقي مثلا ممكن يتحرك حركه بسيطه. فده لاج كان بيحصل في الالكترونيك فيو فايندر الاول. لكن حاليا بقوا الاثنين متساويين. الدي اس ال ار الفيو فايندر بتاع الدي اس ال ار هو الفيو فايندر اللي في الميرورلس، ما فيش فرق بينهم واللاج ده بطل، لان طبعا الشركات طورته مع الوقت وبقي افضل بكتير. فيعني لو هتشتري الميرورلس هي الفكره ان هي اخف وافضل، ودلوقتي كل الشركات متجهه لموضوع الميرورلس. يعني الدي اس ال ار هتلاقي اصلا التصنيع بتاعها بقي قليل، ده ان ما كانش وقف اصلا. يعني اغلب الشركات دلوقتي يا بتصنع عدد قليل يا اما وقف التصنيع الدي اس ال ار خالص، كل اللي بيتصنع بيبقى ميرورلس حاليا عشان طبعا وزن اقل وحجم اقل وتكلفه اقل على الشركات وتكسب اكتر. وبس كده، ده كان الفرق بين كاميرات الدي اس ال ار والميرورلس. لو الفيديو عجبك ما تنساش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل زرار الجرس عشان يوصل لك كل جديد، والشير مع اصحابك عشان الكل يستفيد. والى هنا عزيزي المليونير لقد انتهت جرعه دوبامين التعلم لهذا اليوم. انتظركم في جرعه اخرى. الى اللقاء.